مراحل حياتك كلها في آية واحدة بس. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب. أول حاجة لعب. اللعب هو المرحلة الأولى، ودي بداية حياة الطفل، عايز يلعب طول الوقت وشوية وينام. تاني حاجة ولهو، ويكبر شوية ويبقى اللعب مش كفاية، تزيد شهوة جديدة عنده وهي شهوة اللهو. واللهو هو أي شيء ممتع في الحياة وغالبا مفيش منه فايدة، زي مثلا 10 ساعات ماسك الموبايل وعمال يسكرول على اليوتيوب والفيسبوك. تالت حاجة وزينة، وبقى الشكل الجمالي أهم شيء. مش مهم الساعة تكون شغالة، بس يكون شكلها شيك وجميل، يقف قدام أي مراية عربية يشوف هو شيك ولا لأ. ما أنا قلتلك الشكل الجمالي أهم شيء. رابع حاجة وتفاخر بينكم، كبر شوية وبقى محتاج يفتخر بإنجازاته. شوفوا أنا الأول على الدفعة، من أفضل 40 شخص في مجال كذا، شغال في أحسن مكان، خريج جامعة كذا، وكلها حاجات شكلها مبهر من بره، وهي في الحقيقة ولا حاجة في الآخرة طالما تكبر وتمنظر بيها. خامس حاجة وتكاثر في الأموال والأولاد، كبر وبقى يقول شوفوا عندي عيال كتير وفلوس كتير وبقيت رئيس مؤسسة كذا. وده كان الجزء الأول واللي اتكون من 3 أجزاء في الآية دي. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد. الجزء التاني بقى، ربنا بيضرب لنا مثل بيوضح مراحل تطور الإنسان وحقيقة الحياة في قوله تعالى: كمثل غيث أعجب الكفار نباته. يعني الحياة دي زي المطر الجميل اللي هو الغيث، اللي لما بينزل على الأرض تلاقي بيطلع نبات أخضر صغير وجميل، يقوم الفلاح اللي بيزرع يفرح بيه. كلمة الكفار هنا تشير للمزارع اللي بيكفر بذرة، يعني بيغطيها، أو باللغة بتاعتنا يعمل لها كفر. ثم يهيج، يعني الزرع يكبر ويهيج ويبقى زرع أخضر طويل والثمار طالعة منورة وجاهز بقى على الحصاد. الآية بيحصل فيها تطور مفاجئ وغير متوقع. المتوقع إن الآية تذكر الحصاد والاستمتاع بالثمار والفاكهة، ولكن الآية بتاخدك لحتة تانية وهي فتراه مصفرا. يعني فجأة تلاقي الزرع الأخضر الجميل بقى أصفر، أصفر زي الإنسان اللي منغمس في اللعب واللهو والزينة والتفاخر بالأموال والأولاد. وفجأة يلاقي كل المتع الخضرة دي بقى لونها أصفر وملهاش قيمة. ثم يكون حطاما، كل ده بقى حطام، الناس بتدوس عليه وقيمته بقت تساوي صفر. هي دي حقيقة الحياة وتطور مراحلها وتحولها السريع. الجزء الثالث من الآية، الإنسان بيتفاجئ إن يوم القيامة جه في وقت سريع جدا، وقت غير متوقع، وبقى في اختيارين فقط لا غير، والاختيارين دول في تكملة الآية في قوله تعالى: وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان. يعني لا إما بعد كل ده هتبقى من أهل العذاب أو هتبقى من أهل المغفرة والرضوان. وقتها بيعرف الإنسان حقيقة الحياة زي ما اتذكر في قوله تعالى: وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. طب لو كانت هي دي الحياة وحقيقتها، المفروض أعمل إيه؟ هتلاقي الإجابة في الآية اللي بعدها على طول في قوله تعالى: سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله. اسعى ورا المغفرة وتلقائي هتلاقي الجايزة الكبيرة، وهي الجنة اللي عرضها السماء والأرض. لأن مش أي حد هينول الجايزة، لأن الجايزة دي أعدت للذين آمنوا بالله ورسله. ركز، أعدت لمين؟ للي فاهمين حقيقة الحياة، اللي عارفين إنها رحلة قصيرة وهتنتهي فجأة بدون أي مقدمات، مش اللي عايشين في اللهو وبيضيعوا حياتهم على اليوتيوب والفيسبوك، واللي قاعد على القهوة اللي مفيش منها أي فايدة غير إنك بتلعب. تخيل بقى إن هو ده اللهو اللي أنا بقولك عليه، لهو بيضيع كتير من وقتك، وعلى المدى البعيد بيضيع حياتك على الفاضي، لأنك أكيد قاعد على القهوة بتلعب أي حاجة أو بتجيب في سيرة ده وبتغتاب أخوك في الإسلام. بسم الله الرحمن الرحيم: ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.